Donc, partie 1, soit j'ai la fonction définie sur 0 plus l'infini, donc domaine de définition est 0 plus l'infini, par g de x, x facteur de x moins 1 plus n de x. Question numéro 1, calculer g' de x pour que x appartient à plus l'infini. يلا ندوزو دابا l'exercice. قلنا أول حاجة on va calculer g' de x pour que x appartient à l'ensemble R. Donc voilà l'exercice d'IALI. De la question numéro 1. Donc voilà g de x. Et je vais calculer g' de x. Yalla. On a g de x égale donc x facteur de x moins 1 plus g' de x égale. Donc هاد الأولانية غندير لها اي فوا في. دونك أنا نسبقها بعدا كاينة هي x بريم فوا اش فوا x moins 1 بلس عاوتاني x فوا x moins 1 بريم بلس ln de x بريم. عقلو مزيان. اللي ما بغاش يدير اي فوا في شنو يدير؟ غيشد هاد x وغيديفلوبيها، غينشرها هنا وغينشرها هنا وغيخدم عادي ويدير الديريفي ديالو عادي. متفقين؟ تولي اكس او كاري موان اكس ونديريفي عادي هذيك الساعه ما عنديش مشكل. دونك دابا انا درت اي فوا في. غولاسيون ديال اي فوا في راكم ديجا حافظينها، دونك انا نعاود نكتبها لكم هنا في الجنب. دونك اي فوا في دونك راه هي او في زائد او في، الاولى بريم والثانيه بريم. دونك كنديرها ملي كيكون عندي جوج ديال لي تيرم بيناتهم ملتيبليكاسيون. يلا الديريفي ديال اكس هي واحد فاكتور ديال اش اكس موان 1 بلس الاخرى اكس ما فيهاش بريم غتبقى، والاخرى الديريفي ديالها هي واحد، حيت الديريفي ديال واحد هي زيرو والديريفي ديال اكس هي واحد زائد ناقص زيرو هي واحد، بلس الديريفي ديال الين دو اكس شحال هي واحد على اكس 1 سور اكس. دونك الديريفي ديال الين هي 1 سور اكس. دونك ايغال دونك نحيدو لي بارونتيز دابا غتولي عندي هي اكس موان 1 متفقين بلس اكس plus 1 sur égale x plus x. Donc ça fait 2x moins 1 plus 1 sur x. Donc je vais dire d'abord نوحد المقامات. Donc je vais rendre au même dénominateur les termes كاملين. Donc هاد x غادي multiplier par moins 1 et par 2x. 2x fois x, donc il y a 2x carré moins x plus 1. Donc أنا ساليت g' de x هي هادي. Quel que soit x appartient à l'ensemble, appartient à 0 plus l'infini. Dans une définition 0 plus l'infini. صافي تفهمنا على الديريفي ياك؟ سالينا من الديريفي دابا غنرجعو لا بارتي الثانيه. كيسيون 2. لا كيسيون 2 شنو قال لي؟ قال لي ايتيدي لي فارياسيون دو لا فونكسيون جي. يعني يقول لي لا فونكسيون جي واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. متفقين؟ دونك انا غنرجع للسطر. بعد اول حاجه غنحط هذيك جي بريم اللي حسبت، حيت هي اللي خصني نشوف واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. اش غنقول؟ اون جي بريم دو اكس ايغال موان 2 اكس 2 اكس كايناش موان، دونك هي 2 اكس بلس اكس موان 1 ولا نشوف موان 2 اكس كاري موان اكس بلس 1. دونك 2 اكس كاري moins x plus 1. Le tout divisé par x. دابا انا هنايا بغيت نيتيدي لو سين ديال هادي. كيفاش كنيتيدي لو سين ديال هذا الدراري؟ التحتاني كيدير بوزيتيف عارفه، الفوقاني لو سين ديالو كيدير انكوني ما عارفش انا لو سين ديالو حيت كاين عندي موان. متفقين؟ دونك اش غادي نقول؟ ارجع للسطر. اون x supérieur à 0. Quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, le signe de g' de x est celui de عقلو مزيان est celui de هذيك اللي ما عرفتش. شكون هي هذيك اللي ما عرفتش؟ هي 2x كاري moins x plus 1. متفقين؟ دونك هذيك اللي ما عرفتهاش كنرجع للسطر وكندير نحل المعادله ديالي. دونك كنرجع للسطر كنقول جي بريم
2x égale 0 équivaut وكنحط هذيك دونك 2x au carré moins x plus 1 égale 0. دونك هنايا هذه ايكواسيون دو سكوند دوغري ياك، يعني معادله من الدرجه الثانيه. شنو خصني ندير لها؟ دلتا اوتوماتيكمون. يعني اول حاجه غنيدونتيفي لي كويفيسيون ديالي شنو هما، ها ا بي و سي. ا ديالي هي جوج، بي هي ناقص واحد، و سي هي واحد. نحسبو دلتا ديالنا، ها هي دلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي ايغال بي او كاري دونك هي موان 1 لو تو او كاري موان 4 فوا ا اللي هي جوج و فوا سي هي 1. دونك ريزولطا فينال غتولي عندي واحد ناقص واحد ناقص 8 دونك هي ناقص 7 انفيريور ا 0. متفقين؟ دونك l'équation n'admet pas solution dans R. يعني المعادلة راه ما عندها حتى شي حل. صح متفقين؟ دونك بويسكو ليكواسيون ما عندها حتى شي حل، الا بغيت الاشاره ديال هذيك شنو غنقول؟ دو، شوفوا مزيان، دو لو سين de 2x carré moins x plus 1 et celui de 1. دونك شوفوا مزيان، الا لقيت دلتا صغر من الزيرو عقلوا مزيان، الا لقيت دلتا صغر من الزيرو عقلوا مزيان، الا لقيت دلتا صغر من الزيرو دونك لو سي الاشاره، الا بغيت نعرف الاشاره ديال ديك المعادله راه هي الاشاره ديال ا. الا كانت ا بوزيتيف دونك هذيك المعادله كامله راه بوزيتيف، دونك هذيك لو تيرم اللي بغيت نشوف لو سين ديالو راه بوزيتيف. دونك انا اش كتبت؟ كتبت دو لو سين ديال 2x كاري موان x بلس 1 اي سولوي دو ا اي بويسكو اي بويسكو ا ايغال 2 ا هي جوج كبر من الزيرو، الوغ هذيك 2x كاري موان x بلس 1 راه حتى هي كبر من الزيرو، كيل كو سوا x appartient à r. دونك الفوقانيه ديما عندي بوزيتيف. صافي غنكتب في الاخر دونك جي بريم دو اكس كي دايره كبر من الزيرو، كيل كو سوا اكس appartient à l'intervalle 0 بلس لا 0 بلس لانفيني، حيت جي ديفيني على 0 بلس لانفيني ما عنديش فيها مشكل. دو الا كانت جي بريم كبر من الزيرو، جي كي دايره جي اي كيفاش غتكون؟ ستريكتومون لا croissante. Ça متفقين؟ دونك croissante sur 0 بلس لانفيني. نعاود من الاول. دونك اول حاجه شنو قلت اول حاجه هنايا، دونك اول حاجه قلت هنا جي بريم حسبناها، قلنا التحتاني بوزيتيف، دونك التحتاني هو كتبت قلنا اكس كبر من الزيرو، دونك لو سين الاشاره ديال جي بريم راه هي الاشاره ديال هادشي اللي الفوق. هادشي اللي الفوق باش كنيتيدي الاشاره ديالو كنديرو ايكال زيرو، ها هو هادشي اللي درت هنا، ها هو درت ايكال زيرو. حليت المعادله، لقيت ملي حليت ملي درت دلتا لقيت دلتا صغر من الزيرو، وإلا لقيت دلتا صغر من الزيرو يعني المعادله ما عندها حتى شي حل. صافي متفقين؟ دونك بويسكو ليكواسيون ما عندها حتى شي حل، دونك هاد ليكواسيون اللي بغي نعرف الاشاره ديالها راه هي الاشاره ديال ا، هي جوج. انا كتبت دو لو سين ديال جوج اكس ناقص اكس زائد واحد اي سولوي دو ا، اي بويسكو ا كيساوي جوج يعني ا بوزيتيف، دونك الا كان ا بوزيتيف دونك هذيك المعادله كامله راه بوزيتيف، دونك هذاك لو تيرم كامل راه بوزيتيف. متفقين؟ وإلا كان كامل بوزيتيف يعني غنرجع على ديك جي بريم الفوق بوزيتيف والتحت بوزيتيف، دونك غتكون عندي جي بريم حتى هي بوزيتيف. دونك هو هادشي اللي كتبت هنا لتحت، دونك جي بريم دو اكس كبر من الزيرو. وإلا كانت جي بريم كبر من الزيرو جي كرواسونت،
كانت جي بريم صغر من الزيرو جي ديكرواسونت. صافي تفهمنا. تري بيان. اون باس ماتنون للطابلو دو فارياسيون. بغيت نرسم طابلو دو فارياسيون ديالي هنايا. ها هو الطابلو دو فارياسيون ديالي، رسمو د لا فورم سويفون. غتكون عندي هنايا اكس، هنايا الانترفال هو 0 بلس لانفيني، هو الدومين دو ديفينيسيون، 0 فيها دو بار. هنا تكون عندي جي بريم دو اكس، وهنا غتكون عندي جي دو اكس. متفقين؟ دونك جي بريم راه قلنا الاشاره ديالها كي دايره بوزيتيف، ولا فونكسيون كي دايره عندي كرواسونت. متفقين؟ دونك صافي ساليت من سميتو. ندوز دابا لا كيسيون الثانيه. شنو هي لا كيسيون الثانيه؟ قال لك كالكولي جي دو 1 بوي ديدوير لو سين دو جي دو اكس. دونك اول حاجه غنحسب جي دو 1. ها هي جي دو 1، يعني غنمشي لا فونكسيون جي وفين ما كاينه اكس غندير بلاصتها 1. متفقين؟ دونك غنمشي لا فونكسيون جي فين ما كاينه اكس غندير بلاصتها 1. لا فونكسيون جي شنو عندي فيها؟ دونك غندير هي 1 فاكتور ديالاش 1 موا اكس، ماشي 1 موا اكس، 1 موا 1، حيت عندي اكس فاكتور دو اكس موان 1. دونك 1 موا 1 بلس ln دو 1 ايكال، دونك 1 موا 1 دونك صافي 0 بلس ln دو 1 شحال هي 0. دونك ريبونس فينال هي 0. دونك جي دو 1 ايكال 0. ساليت من جي دو 1. دابا غنمشي للسؤال ديالاش. دابا جي دو 1 لقيتها 0، غنمشي للطابلو نحطها. ها هو الطابلو فين هو 1، ها هو 1، وغندير 0 فين نديرو وسط الخط هنا، يعني ليماج ديال 1 هي 0. متفقين؟ واش قلت لكم هذيك المره ملي ندير 0 شنو ندير؟ غندير بلس موان. هذاك الشيء اللي تحت من الزيرو كيكون نيجاتيف، ها هو يعني لا فونكسيون جي كي دايره في هذا الانترفال نيجاتيف، وفي الثانيه الفوقانيه غتكون عندي بوزي فوق من الزيرو كتكون بوزيتيف. هاي صافي تفهمنا. دونك انا دابا هادشي اللي كتبتو دابا كاين هو اللي غادي ندوي عليه. انا دابا كاين عندي جوج ديال لي زانترفال. دونك هنايا وهنا غنكتب سين دو جي دو اكس، سين دو جي دو اكس. متفقين؟ لو سين دو جي دو اكس ملي غنجيبها من الطابلو. يعني في اي اكزرسيس غديروا نفس لي زيتاب، نفس الحساب، نفس كلشي. شنو غندير؟ غنبدا بالانترفال الاولاني. شحال عندي من الانترفال؟ عندي جوج. عندي هذا اللي بالصفر، ها هو عندي من 0 حتى ل 1 ياك، ها هو بالصفر. وعندي الانترفال الثاني بالاحمر، ها هو يعني من 1 حتى البلس لانفين. دونك ها هو الانترفال الثاني وهذا الانترفال الاولاني. انا غنبدا اللي بالصفر هو الاولاني، عاد ندير الاخر اللي بالاحمر تحت منه، اصلا كيبقاو نفسهم. متفقين؟ يلا غنقول بوغ اول حاجه نبدا بالصفر، ها هو بوغ اكس ابارتيان الانترفال الاولاني شحال هو 0 1. متفقين؟ ها هو 0 1 غندير 2 بوين. متفقين؟ غنقول اون اكس ملي كتكون اكس ابارتيان 0 1 ديما اكس صغر من او تساوي 1. عقلوا مزيان. اي جي عقلوا مزيان، اي جي كرواسونت. ديما نجاوب بنفس الطريقه. غنرجع للسطر غنقول دونك جي دو اكس غندخل عليه من جي. الا كان جي كرواسونت غندخل عليه من جي، ما غيتبدل حتى شي حاجه، الرمز غيبقى نفسه ما يتبدلش. انفيريور ايكال جي دو 1. وغنكتب حداها اي جي دو 1 شحال كتساوي ليا؟ جي دو 1 كتساوي ليا 0. متفقين؟ دونك تو ها هي جي دو اكس انفيريور او ايكال 0، حيت جي دو 1 هي 0. وغنزيد حداها كيلكو سوا اكس ابارتيان ا لانترفال 0 1. متفقين؟ دونك هادي اول وحده، ها هو الانترفال الاولاني سميتو انا الرقم 1. الانترفال الثاني هو اللي بالاحمر، ها هو غنكتبو حتى هو، ها هو الانترفال الثاني 2
هو pour x appartient à l'intervalle من 1 حتى لبليس لانفيني. متفقين؟ نرجع دابا للسطر وغنقول اون الا كان اكس ابارتير واحد بليس لانفيني ديما اكس، دونك هادشي اللي كتبناه بالصفر الفوق نفسه الرمز غيتبدل. اون اكس اكبر من او تساوي واحد اي جي كي دايره كخوا جي عندي كرواسونت، دونك جي دو اكس supérieur ou égal جي دو ان، جي دو ان كتساوي ليا زيرو، دو جي دو اكس supérieur ou égal à زيرو quel que soit x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini. يعني في اي اكزرسيس غيعطيو لكم نفس الحساب نفس التخراج نفس لي فراز كلشي كتبدل حتى شي حاجه. صافي تفهمنا دابا على لو سين دو جي دو اكس. دونك عندي جوج، عندي الانترفال الاولاني هو اللي درنا الفوق، وعندي الانترفال الثاني راه هو هذا. تفهمنا على هذا؟ حتى واحد ما عنده شي كيستيون في هذه ياك؟ تري بيان. ندوزو دابا يمكن لا دوزيام بارتي. دونك qu'est-ce qu'on a dans la deuxième partie? Donc soit f, la fonction définie sur 0 plus l'infini par f de x égale x moins 1 le tout au carré plus ln de x au carré. متفقين؟ دونك اول سؤال calculer limite de f de x quand x tend vers 0 plus et interpréter le résultat géométriquement. Donc هنا كاين عندي interprétation géométrique plus interprétation géométrique. يعني اول حاجه غنحسبها هي لا ليميت. دونك لا ليميت راه درنا غابيل ديالو هذيك المره ديال الين والاكسبونونسيال اللي قلت لكم تحفظوهم، وديجا صيفط البارح عاوتاني في الجروب لي ليميت في واحد الفوطو البارح. دونك لا ميم شوز دابا غنعاودو نديرو هادشي. يلا دونك ها هو الغولاسيون ديالي ليميت كون اكس طون فيغ، ودائما دونك انا دابا كنكتب زيرو بليس ياك، ولكن نتوما نهار الامتحان كيف ما عطاوها لكم كيف ما تكتبوهم شنو كتبان لي تما؟ كتبان لي زيرو اكس طون فيغ زيرو اكس سيبيريور ا زيرو، نكتبها لي من نهار الامتحان بحال ما هكا كيف ما عطاو لي كيف ما كتبها. عطاوني في الامتحان زيرو بليس نكتب زيرو بليس. دونك اف دو اكس égal limite x tend vers 0 x supérieur à 0. وهذه راه كيف ما قلنا هذه راه هي 0 بلس باش تعرفوها. دونك هذه راه هي x tend vers 0 بلس. يلا نعوضو دابا f de x بالاكسبرسيون ديالها. دونك هي x moins 1 le tout au carré plus ln au carré de x. متفقين؟ نجيو دابا نعوضو 0 بلس. هنايا الا عوضت هذه كامله عوضت فيها 0 بلس شحال تعطيني؟ غتولي 0 ناقص 1 لداخل الاقواس. 0 ناقص 1 هي 1، هي ناقص 1، وناقص 1 او كاري هي 1. دونك الاولانيه غتعطيني 1. نجيو للثانيه. شنو عندي؟ الين دو اكس لو تو او كاري. الين ديال 0 بلس شحال هي موان لانفيني، ولكن كاين عندي كلشي او كاري، وموان لانفيني او كاري شحال هي بلس لانفيني. يعني الريزلطه كامله هي بلس لانفيني. وغنكتب كار ونكتب لي جوستيفيكاسيون ديالي نكتبهم بجوج. ليميت اكس طون فيغ 0، انا نكتبها 0 بلس، نتوما راه باش ما نضيعوش الوقت بزاف. دونك هنا اكس موان 1 لو تو او كاري ايغال 1. وعندي ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس ديال الين دو اكس ايغال شحال؟ موان لانفيني. دونك هادي عندي فورمول في الدرس كنحطها ديريكتوم. متفقين؟ دابا ندوزو للانتربريتاسيون. الانتربريتاسيون شنو عندي هنايا؟ نومبر عطاني لانفيني. ها هو اكس طون فيغ 0 بلس شحال عطاني؟ بلس لانفيني. نومبر عطاني لانفيني. شنو هي الانتربريتاسيون اللي كنقول سي دو اف ادمي une asymptote هاد لاسامبتوت كيدير vertical d'équation x كتساوي ليا هذاك لو نومبر اللي عندي تحت من ليميت. دونك ديكواسيون x كتساوي ليا 0.
وعقلوا على لي زانتربريتاسيون اللي كديرهم. دونك هذا اول انتربريتاسيون درناه، متفقين؟ دونك ها هو الانتربريتاسيون ديالي درنا. ندوز دابا كاين لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 كيس كون دونك لا كيسيون 2 شنو قال لي كالكولي ليميت دو اف دو اكس كون اكس تنفير بلس لانفيني. انتبهوا في هذه شويه مزيان حيت شويه مديره. دونك نكتب ليميت quand x tend vers plus l'infini f de x égale limite quand x tend vers plus l'infini ونعوض f de x بالexpression ديالها هي x moins 1 le tout au carré plus ln de x au carré. متفقين؟ رجع دابا للسطر وغنعوض. هاد الاولانيه الا عوضت فيها بليس لانفيني شحال تعطيني؟ غتعطيني بلس لانفيني، حيت اكس لا عوضتها اكس موازا غتولي هي عندي بلس لانفيني موازا. بلس لانفيني موازا هي بلس لانفيني، وبلس لانفيني او كاري هي بلس لانفيني. صافي تفاهمنا. الثانيه الان كون اكس تنفير بلس لانفيني حتى هي عندي قاعده شحال هي بلس لانفيني. صافي تفهم. بلس لانفيني دونك ريزولطا فينال هي بلس لانفيني. حيت بلس ما عنديش فيها مشكل، وكاري ما يبدلش هي بلس، وكاري كيبدل موان اللي كانت موان غيرجع بلس. دونك غندير لا جوستيفيكاسيون ديالي كار ليميت كون اكس تنفير بلس لانفيني اكس موان 1 كتساوي لي بلس لانفيني، والليميت كون اكس تنفير بلس لانفيني ln دو اكس كتساوي لي بلس لانفيني. ندوزو دابا ل f de x sur x. ها هو ليميت كون x tend vers plus l'infini f de x sur x égale donc limite quand x tend vers plus l'infini le tout divisé par x. فوق نكتب f de x ديالي x moins 1 هادي لي شويه صعيبه انتبهوا فيها مزيان moins ln de x au carré. صافي متفقين. دونك غنرجع للسطر دابا ندير. انتبهوا مزيان. اول حاجه غنديرها الفوق غندير ايكال نعمل داخل داك القوس الاولاني نعمل باكس اش تولي عندي. دونك هي ليميت ايكال ليميت اكس انفير بلس لانفيني. خليو الاقواس ها هو اللي عندي اكس فاكتور ديالاش واحد ناقص واحد على اكس لو تو او كاري ناقص ln دو اكس لو تو او كاري. صافي تفهمنا. عقلو مزيان. دونك هاد الدخلانيه اللي غندور عليها دابا بالحمر هي اللي فاكتوريزيتها باكس. ملي كنقول فاكتوريزي باكس كل وحده كنقسم على اكس على اكس هي واحد، وواحد على اكس كتبقى واحد على اكس. دابا شنو غندير؟ الا لاحظت ان بجوجهم عندهم او كاري، لا بجوجهم عندهم او كاري، دونك غنفرق عليهم الاو كاري. دونك اش تولي عندي؟ هي ليميت اكس تنفير بلس لانفيني. الفوق غتولي عندي هي اكس او كاري فاكتور ديالاش 1 موان 1 سور اكس لو تو او كاري موان ln de x le tout au carré le tout divisé par x. متفقين. دونك انا فرقت عليهم دابا الاو كاري دوك الفوقانيين. ليطاب سويفونت شناهي؟ تابعوا مزيان. ليطاب سويفونت غنعمل الفوق كامل باكس او كاري. غتولي عندي هي ليميت اكس تنفير بلس لانفيني. قلنا الفوق نعمل باكس او كاري هاهي اكس او كاري يشوف غلا بارونتيز. الاولانيه الا حيدت منها اكس او كاري شنو غتبقى؟ غتبقى واحد ناقص واحد على اكس لو تو او كاري ناقص، والثانيه الا قسمنا على اكس او كاري غتولي عندي هي ln دو اكس او كاري ديفيزي باغ اكس او كاري، وكلشي مقسم على ياش؟ على اكس. شنو غنختزل؟ غنختزل اكس التحتانيه مع اكس وحده من الفوق.
غتولي عندي هي ليميت كون اكس طونفيغ بليس لانفيني اكس فاكتور، هاديك غتبقى نفسها، ها هي واحد ناقص واحد على اكس لو تو او كاري موان، وردوا البال هنا هاديك الين دو اكس او كاري على اكس او كاري نقدر نجمعهم بجوج في او كاري وحده، هي الين دو اكس على اكس كلشي او كاري، حيت بجوجهم عندهم نفس سميتو. دابا ساليت الحساب ديالي شنو غندير؟ غنعوض الين دو اكس على اكس في بليس لانفيني، هادي قاعده عندي في الدرس، شحال هي؟ زيرو مشات، متفقين؟ واحد على الين دو اكس شحال هي؟ حتى هي زيرو مشات، متفقين؟ دونك بقات عندي، وهاد الاولانيه شحال؟ اكس هي بليس لانفيني. دابا نحسبوا ما بداخل الاقواس، واحد ناقص زيرو هي واحد او كاري هي واحد ناقص زيرو هي واحد، يعني الاقواس داخل الاقواس كلشي عندي واحد فوا بليس لانفيني هي بليس لانفيني. دونك الريزولطا ديالي هي بليس لانفيني، وغنكتب جوستيفيكاسيون ديالي لتحت كار. عندي 3 ديال لي جوستيفيكاسيون غنكتبهم كاملين. ليميت اكس طونفيغ بليس لانفيني ديال اكس كتساوي ليا بليس لانفيني، والليميت عاوتاني اكس طونفيغ بليس لانفيني ديال واحد على اكس كتساوي ليا زيرو، والليميت كون اكس طونفيغ بليس لانفيني ديال الين دو اكس على اكس كتساوي ليا زيرو. صافي تفهمنا على هادي. ندوزو دابا لانتربريطاسيون. لانتربريطاسيون شنو كيقول لي في لانتربريطاسيون؟ لانتربريطاسيون هي لا اف دو اكس على اكس عطاني لانفيني، اش كنقول؟ برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني. دونك كنقول ديما، دونك عندي سي دو اف admet une branche parabolique de direction l'axe désordonné au voisinage، ديما au voisinage ديال اش؟ au voisinage de plus l'infini. شكون اللي دوا؟ دونك درنا لانتربريطاسيون، اون باس ماتنون لاش؟ الديريفي. قال لك الديريفي، دونك الديريفي راه باينه ساهله. دونك اول حاجه غنقول اون في الديريفي، عقلوا اون اف اي ديريفابل، ديما في اف كتبوا اف ديريفابل على داك الدومين ديفينيسيون اللي عاطين لكم تما، اي ديريفابل سور لانترفال 0 بلس لانفيني. دونك صافي غنرجع للسطر نبدا نحسب اف بريم دو اكس كتساوي، دونك هذاك الشيء كامل غندير ليه بريم، دونك هي اكس موان 1 لو تو او كاري بلس الين دو اكس او كاري غندير لهم بريم. دونك اين قاعده غنخدم بها هنا الدراري، غنخدم بهاد القاعده اللي غنديرها في الجنب هنا، غنخدم القاعده ديال اي بويسونس ان، لا ديريفي ديالها راه هي ان فوا اي بويسونس ان موان 1 فوا اي بريم. دونك هادي اسهل طريقه تقدروا تخرجوا بها. غنرجع دابا للسطر وغنديريفي كل وحده. بالاولانيه هي اي الاولانيه، هادي اي الدخلانيه هي اي، والبويسونس راه هو ان، عاوتاني الاخرى راه الين هي اي والبويسونس هو ان. نبداو بالاولانيه، يلا شنو غندير؟ هي جوج فاكتور ديال اكس موان 1 بويسونس جوج ناقص واحد هي واحد، صافي ما غنكتبهاش فوا اكس موان 1 بريم، متفقين؟ زائد عاوتاني الاخرى شتولي جوج فوا الين دو اكس، جوج ناقص واحد هي واحد ما غنكتبهاش، وغندير الين دو اكس بريم. انا طبقت القواعد ديالي صافي. غنرجع للسطر. هاد الاولانيه اللي فيها بريم اللي غنسطر عليها دابا بالزرق، اللي درت لها بريم شحال هي واحد، دونك صافي غتحيد. شنو يبقى عندي؟ غتبقى عندي هي جوج فاكتور ديال اكس موان 1 بلس جوج الين دو اكس فوا الديريفي ديال الين دو اكس هي واحد على اكس،
صافي غنرجع للسطر ايكال وغنديفلوبي دابا كاين شتولي عندي جوج فوا اكس هي جوج اكس، جوج فوا ناقص واحد هي ناقص جوج، زائد هنايا جوج الين دو اكس فوا واحد على اكس راه هي جوج الين دو اكس على اكس. صافي متفقين. دونك هنايا نقدر نوحد المقامات. دونك هاد اكس غنضربها في هادشي كامل فوا هادي وفوا هادي، وعاد من بعد غنفاكتوريزي بدوه، ونقدر نفاكتوريزي بدوه هنايا الا بغيت ماشي مشكل. المهم خليو بحال ما كنتو. واش غندير كسر الفوق يولي عندي جوج اكس فوا اكس هي جوج اكس او كاري، متفقين، ناقص جوج اكس فوا جوج هي ناقص جوج اكس، زائد جوج الين دو اكس لو تو ديفيزي باغ اكس. وشنو غندير من بعد؟ الفوق غنفاكتوريزي بجوج غتولي عندي هي دو فاكتور ديال داكشي كامل اكس او كاري موا اكس بلس بلس الين دو اكس. حيدت كامل جوج كامل حيدت منهم، كلشي مقسم على اكس. غندير ايكال هي جوج فاكتور، وهاد الفوقانيه راه هي جي دو اكس، ولكن انا خصني نبين شنو غندير. هاد جوج ديال لي تيرم الاولانيين غنفاكتوريزيهم باكس حيت هما عاطينا ليا في التمرين فاكتوريزيهم باكس. انا نكتب لكم جي دو اكس اللي عاطيكم في التمرين بالحمراء هي جي دو اكس ايكال دونك هي اكس فاكتور ديال اكس موان 1 بلس الين دو اكس. دونك هادي هي جي دو اكس اللي عاطيكم في ليكزارسيس. انايا دونك نفاكتوريزي نتا انا نفاكتوريزي هاهي. دونك كتولي عندي هي اكس فاكتور ديال اكس موان 1 بلس الين دو اكس لو تو ديفيزي باغ اكس. صافي ديريكتومون هاديك الفوقانيه راه هي جي دو اكس. ها هي غتولي عندي هي جوج وبين قوسين كاينه جي دو اكس، كلشي مقسم على اكس. دونك هادي هي اف بريم دو اكس quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. نعم شنو السؤال ديالك؟ Donc pour la question B, on déduire les variations de la fonction f sur d de f. Donc d de f انا عارف شنو هو 0 plus l'infini. متفقين؟ دونك بغيت نيتيدي لي فارياسيون. اول حاجه غنكتب اف بريم اللي حسبناها. شنو هي اف بريم اللي لقيناها؟ لقينا اف بريم دو اكس ايكال دو جي دو اكس سور اكس. متفقين؟ انايا التحتاني كيدير عارفو بوزيتيف، ولكن باغ كونطخ جي راه عندي فيها جوج ديال لي كا. عندي جي بوزيتيف وعندي جي نيجاتيف. بوزيتيف في الانترفال اش من واحد حتى لبليس لانفيني، ونيجاتيف على الانترفال 0 هادشي فين شفناه في لابارتي 1 حيت لو سين حيت لابارتي شفنا الجي دو اكس فيها جوج المجالات فيها بوزيتيف ونيجاتيف. يعني انا شنو غنقول اون ندير بالواحد غنقول اون اكس سيبيريور ا 0 كيل كو سوا اكس ابارتيان ا لانترفال 0 بلس لانفيني. متفقين؟ اي جي دو اكس حتى هي كيدير سيبيريور ا 0 كيل كو سوا اكس ابارتيان ا لانترفال شحال واحد بلس لانفيني. وهنايا غنكتب لكم تحت منا دابخي لا كيستيون بارتي 1 كيستيون 2. متفقين؟ انا كتبت لكم هنا باش تعرفوا منين جبناها. دونك الفوق التحتاني بوزيتيف والفوقاني حتى هو بوزيتيف. دونك شتكون عندي دونك اف بريم de x supérieur ou égal à 0 quel que soit x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini. 1 plus l'infini حيت بدينا بديال 1 plus l'infini هي الاولانيه. دونك هذه الاولانيه هاي غنعاود ندير نفسهم بالنسبه ل 0 ل 1. متفقين؟ ها هو عاوتاني غنقول اون x عاوتاني كبر من 0 كيل كو سوا اكس ابارتيان 0 بلس لانفيني. ما بغيتش ندير 0 بلس لانفيني نقدر ندير 0 1 ما عنديش مشكل حيت اكس راه بوزيتيف حيت عندنا دومين ديفينيسيون 0 بلس لانفيني. اي جي دو اكس انفيريور ا 0 كيل كو سوا اكس ابارتيان ا لانترفال 0 1.
متفقين؟ الا كانت جي دو اكس نيجاتيف دونك راه اف بريم حتى هي نيجاتيف. غنقول دونك اف بريم دو اكس راه كي دايره انفيريور او ايغال زيرو كيل كو سوا اكس ابارتي ا لانترفال 0 1 راه يكون فيرمي. صافي متفقين. دونك هادي الثانيه. هنايا من وراها غندير طابلو د فارياسيون. هادشي اللي كتبتو دابا غنديرو في طابلو. دونك الطابلو اش غتكون عندي هنايا اكس، غتكون عندي هنايا اف بريم دو اكس، وغتكون عندي هنايا اف دو اكس. وغنشوف عندي الدومين ديفينيسيون دائما هو 0 بلس لانفيني، انا ساليتو. من وراها عندي بجوج كتفرقهم واحد، ها هي. دونك اف بريم il s'annule في 1، ها هو 1. وغنشوف من 0 ل 1 اف بريم كيفاش قلنا نيجاتيف، دونك غتكون عندي هنايا مواه. ومن 1 بلس لانفيني اف بريم بوزيتيف. دونك انا ندور لهم بالحمر ونكتبهم لكم. هذه النيجاتيف راه هي ديال هنا، واللي بوزيتيف راه هي ديال الفوقانيه. اف بريم بوزيتيف راه هي صافي. وغندير الا كانت مواه راه كندير ديك كرواسونت بلس كتكون عندي كرواسونت. وشنو بقاو لي لي ليميت. الليميت ديال 0 بلس شحال لقيناه؟ بلس لانفيني. ها هو نكتبها بلس لانفيني. الليميت ديال بلس لانفيني حتى هي لقيناها بلس لانفيني. بقات ليا ليماج ديال 1. دونك غنحسبوا اف دو 1 تحت من الطابلو. ها هي اف دو 1 ايكال، دونك هي 1 موان 1 لو تو او كاري بلس ln دو 1 لو تو او كاري. دونك ريزولطا هي 0. دونك هنا يعني اف دو 1 هي 0. دونك انا ساليت الطابلو ديالي، حطيت فيه كلشي تقريبا المعلومات اللي غنحتاجهم. نعم. لا كيسيون اللي تابعه هي كونستروير سي دو اف، يعني بغينا نرسمو سي دو اف. دونك انا باش نرسم السي دو اف شنو قلنا باش كنخدم بلي زانتربريطاسيون ديالي، وكنخدم بالطابلو دو فارياسيون ديالي. صافي متفقين. انا شحال من انتربريطاسيون لقيت جوج ديال لي زانتربريطاسيون. انا غنكتبهم دابا هنا. انتربريطاسيون الاولانيه شناهي؟ قلنا عندنا اسامبتوت فيرتيكال، ياك؟ ليكواسيون ديالو هي اكس كيساوي هي شحال؟ 0. الانتربريطاسيون الثانيه شناهي؟ قلنا برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني. متفقين. وعاد كاين عندي الطابلو راه هو هذا اللي درت هنايا. الطابلو شنو نقدر ندير منه الطابلو؟ انا شنو الحاجه اللي كنقدر ناخذها من الطابلو؟ تري بيان. دونك انا هادشي هاد لي زانتربريطاسيون اللي كتبتهم دابا راه ديجا نقدر نجبدهم انا من الطابلو بلا ما نشوف حتى شي حاجه. متفقين. هانتوما انا نكتبهم كاع لي زانتربريطاسيون نجبدهم لكم من الطابلو. هاد الطابلو عندي اول حاجه هذه اللي غندور عليها بالصفار. هذا شنو هو؟ هذا اسامبتوت قلنا فيرتيكال. ها هو اسامبتوت فيرتيكال. ليكواسيون ديالو اكس كيساوي هذاك الرقم اللي كاين الفوق هو 0. متفقين. لانفيني عطاتني لانفيني. هذا اش قلنا؟ برونش بارابوليك دو ديريكسيون او ايغريك، يعني الديريكسيون ديالو لاكس ديزوردوني هو اللي درنا الفوق. متفقين. وكاين عندي بقات عندي حاجه وحده شناهي؟ هي هاد لا فالور اللي كاين هنا. هذا شنو هو الدراري؟ هذا طونجونت اوريزونتال. ها هو اوريزونتال او بوين. اين بوين في البوين ا لي كوردوني ديالها باغ اكزومبل هما 1 و 0، يعني غنمشي للبوين ا فين كاين 1 و 0 وغندير طونجونت ديالي. وعاد لا كورب طابلو دو فارياسيون كيعطيني لالور كيفاش غادي يكون ديال لا كورب. دونك لالور يعني لا كورب ديالي غتكون هابطه، غتبقى هابطه حتى للزيرو وعاد تطلع عاوتاني. هو هادشي رسمت بالخطا، يعني لا كورب ديالي عارفو هابط وغيعاود يطلع عاوتاني. دونك غنمشي دابا كاين هادشي كامل اللي درتو غنديرو في الرسم الفوق. اول حاجه غنرسم لهداك لاسامبتوت فيرتيكال اكس كيساوي 0
اكس كتساوي 0 ها هو اللي غنرسمو دابا بالحمر. دونك هذا اسامبتوت فيرتيكال، يعني كندير خط مستقيم عمودي كيدوز من الزيرو، وكندير التحت ديالو اكس كيساوي ليا 0. دونك ساليت منه. متفقين؟ دونك هذا كيتسمى اسامبتوت فيرتيكال. ثاني حاجه عندي برونش بارابوليك. برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس زوردوني، انا نرسمو بالخضر. هاو برونش بارابوليك كنجي لاكس زوردوني هو هذا اللي بالحمر، هذاك هو لاكس زوردوني. كنجي للجنب ديالو وكنطراسي بحال هكا خط وكيدور، كندور شويه زعما الاتجاه ديالو راه هو لاكس زوردوني هو هذا. متفقين؟ علاش رسمتو انا هنايا هذا؟ علاش رسمتو هنايا باش تردوا البال؟ رسمتو هنايا حيت عندي الليميت ديال بليس لانفيني ديال اف دو اكس شحال عطاتني؟ بليس لانفيني، يعني غنرسمو دائما بليس لانفيني بليس لانفيني. هذه هي بليس لانفيني الاولى والفوق هي بليس لانفيني، يعني غنرسمو لا نشوف هذه اللي بغيت نرسم. مازال ليا دابا داك الطونجونت، هاد الطونجونت اللي قلنا دابا في الطابلو. ها هو طونجونت اوريزونتال في البوان 1 0. غنمشي للبوان 1 0، انا غندير بالصفر. البوان 1 0 1 0 يعني هي اللي فيها الكروق. هاي 1 0 غادي يجي فيها طونجونت صغير، راه هو طونجونت. دونك انا نكبر باش يبان لكم. ها هو طونجونت في البوان 1 0، هذه هي البوان ا. انا غندير بالزرق فين كاين الكروق، راه هي البوان ا. لي كوردوني ديالها 1 0، يعني 1 في اكس و0 في ايكغيك. صافي من بعد غنطراسي لا كورب ديالي. لا كورب ديالي شنو كيقول لي؟ جاي من بليس لانفيني، ها هو جاي من الفوق، غيبقى جاي هابط غيوصل لهاديك لا طونجونت، غيمس لا طونجونت وغيطلع البليس، يطلع البليس لانفيني. نتمنىو ما يعطيوكمش الرسم وصافي. دونك هذا هو لا كورب سي دو اف ديالي. دونك نمسح هذا باش يبان مزيان. دونك هذا هو لا كورب سي دو اف ديالي. غنخلي لكم الفيديو في الاخر، اللي عنده مشكل غيعاود يراجع هذه مزيان، غيعاود يشوفها، ماشي شي حاجه اللي. دونك هنايا دونك جو في مونسيوني هاد جي ايغال اف دو اي، جي ايغال اف دو اي. بقاو عاقلين عليها صافي ديريكتوم. داخلين الدراري ياك؟ وجدان رديني ادمينستراتور باش بارطاجي ليكرون. السميه ديالي غتمشي ليها، غتلقاي واحد البوطونه في الزرقاء وركي عليها وغتلقاي نوميناسيون نوميني. صافي درتيها صافي تري بيان. ارجع دابا كنبارطاجي معاك ليكرون. ما عرفت كيفاش حتى ما تقطعش بعدا، كاين انا قلت غير تقطع نسيت وانا راه اما كاع ما تقطع صراحه داير مزيان. لا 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 الا في اللي كنغينو فيه بزاف وقيلا حيت مع شحال هادي ما درت غيني وانايا ما عندي اغلبيه كيديروا احمد ما عنده. هادشي علاش واقيلا. دراري راه حنا نديرو اكزومبل، هذا غير اكزومبل اللي غندير دابا. صافي مزيان. غدا نخدمو به. دونك ها هو اكزومبل. مثلا عندي واحد لاكورب هو هذا، ها هو لاكورب هو اللي بالصفر. هذا مثلا هو السي دو اف ولا السي اش. متفقين؟ انا قالوا لي بغيت السيميتري ديال هاد لاكورب هذا، بغيت السي اش موان زال العكس ديالو. شنو كندير؟ اول حاجه كنرسم لا دغوات ايكغيك كيساوي اكس دلتا. هذاك ايكغيك كيساوي اكس هو واحد المستقيم كيدوز من اصل المعلم ولي كوردوني ديالو هما واحد واحد. غنديرها واحد واحد بحال هكا وكنطراسي دغوات كيدوز من اصل المعلم بحال هكا. دونك هذا هو دلتا.
وشنو كندير؟ كندير لا سيميتري. شنو معنيت لا سيميتري؟ هذا اللي غنرسمو دابا بالخضر، شوفوا مزيان، هذا اللي بالخضر كرسم الصوره ديالو بالنسبه بحال هذاك الخط الاحمر هو المرايه، رسم الصوره ديالو في الجهه الاخرى. انا غنرسمو بالبيض. شتو كيفاش؟ وعاوتاني الثاني هذاك اللي بالصفر التحتاني غندير السيميتري ديالو بارابور الاحمر فين غيجيني. شتو كيفاش؟ دونك هذا اللي بالبيض راه هو سي اش موان 1. صافي مزيان. دونك لا سيميتري ديالي انايا غتكون هي هاد اللي بالغوز، السيميتري ديالو هو هذا اللي بالزرق بارابور على دغوات ديلتا اللي رسمت. لا دغوات ديلتا كيف ما قلنا هو y كيساوي x اوتوماتيكمون نحسبها. وطبقت تقريبا درت لابليكاسيون ديال ليكزومبل اللي درنا هنايا لتحت. كيف ما قلنا هنايا لتحت راه دائما هذا اللي بالخضر، هذا اللي عندي هنايا بالخضر راه كندير السيميتري ديالو، هذا اللي بالخضر كندير باغ اكزومبل السيميتري ديالو بارابور هذا الخط الاحمر. الصوره ديالو هي اللي غتجي هنا اون بوانتي بالبيض. هاي الاخر عاوتاني هذا اللي بالصفر، التحتاني ها هو السيميتري ديالو بارابور هذا الخط الاحمر غتجيني هي الفوقانيه هنايا. كنتو كديروها في الكوليج، هذاك التماثل المحوري والتماثل المركزي لا ميم شوز. دونك بحال ما كاين صافي. وهذيك اللي رسمته بالبيض راه هو سي اش موان 1.